Bonjour, premier et secondaire. Comment ça va? Aujourd'hui, j'apprends leçon 2, demander et dire l'âge. Les mots, un jour, un mois, un, le week-end, le matin, l'âge, une année, une naissance, une différence, une date. Une invitation, une visite, une adhésion. Avoir, commencer, inviter, fêter, se terminer, donner, montrer, s'amuser. Nécessaire, néant, avant, avoir, à voix haute, chez moi, entre, confirmer la présence. Correct, jour, chacun, chaque, après, avec, de la part d'où. Une carte d'invitation, un anniversaire, un cadeau. Le 2 juin, c'est mon anniversaire. Aujourd'hui, c'est mon anniversaire. J'ai 16 ans. Nous avons 15 ans. Le verbe avoir. J'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. On utilise le verbe avoir pour demander et exprimer l'âge. Exemple, quel âge tu as? J'ai 6 ans. Et bien, le reste, je vais te dire le verbe avoir. Le sujet jour remplace. Remplace âge apostrophe si bien le verbe commence par une voyelle. Il va sujet je, puis à chaque fois je apostrophe, logé par dire un harf et mudharik. Le mois de l'année, janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Le mois de l'année commence par petite lettre. يعني بيقول لك ان الايام شهور السنه دي بتبدا بحروف صغيره. Demandez la date de naissance. لو عايز اسال عن انت اتولدت امتى باربع حاجات، يا اما اقول quand tu es né. Tu es né quand? Ta date de naissance c'est quand? Quelle est ta date de naissance? Et bien, alors, je vais vous demander un tarif de ميلادك بستخدم اربع حاجات. Et ma quand tu es né? Avant, tu es né quand? Ta date de naissance c'est quand? Quelle est ta date de naissance? Dire la date. نسيونس لو عايز اتكلم اول حاجه عن تاريخ ميلادي استخدم ازاي؟ عندي ثلاث حاجات. اول حاجه اما اقول اتخ ني وبعدها اجيب لو وبعدها تاريخ الميلاد، يبقى اما بستخدم اداه التعريف لو، يبقى اتر ني ولو وبعدها التاريخ التاريخ نفسه اللي انا اتولدت فيه. مثلا سي انا اتولدت يوم 25، هقول مثلا ساجا اني لو 25 جوان، زي ما هو كاتب هنا جان اني لو 5 اوت. يبقى انا لو عايز اجيب بعد لو بيجي بعديها اليوم نفسه اللي انت اتولدت فيه، تاريخ اليوم. ماشي تمام. بيقول لك ايه بقى في خمارك؟ اليوم الاول من كل شهر يتكتب كعدد ترتيبي، اي يعني كتب ايه جسويني لو بروميير اكتوبر، ما اقدرش اكتب مثلا اللي هي مكتوب شيء وان كده، لا او لو بروميير لو بروميير لو بروميير الاول من شهر اكتوبر، لو بروميير يعني الاول، عشان كده بيقول لك عدد ترتيبي. يبقى انا لو انا مولوده في اول شهر من الشهور من في اول يوم من الشهر فهقولها كده جسويني لو بروميير اكتوبر، اكتوبر بقى نوفمبر ديسمبر اي حاجه. يبقى انا دلوقتي عايز اقول تاريخ ميلادي عن طريق اليوم بستخدم اختيك لو. طيب لو انا مولودة في اول يوم في الشهر هقول لو برومييه.
بيقول لك حاجة تانية، في غمخ تانية بنستخدم له أمام الأعداد، أونس أود بدلا من الأبستغاف. يبقى أنا دلوقتي مش المفروض إن أكتب الأبستغاف عشان الأو دي فويال والأج دي مويي برضو فويال؟ قالك اه، قالك بس في الوقت يعني في القاعدة دي لا لا، بتكتبها لو، ما بتكتبش الأبستغاف. هقول جي سوي ني لو أونس أكتوبر، ماشي تمام. يبقى أنا لو عايزة أستخدم، عايزة أقول تاريخ ميلادي بس باليوم، بستخدم الأختيكل لو. طب أنا لو عايزة أقوله بالشهر بستخدم حرف الجر أون، فبقول غوز إني أون جوفريي. إنت كلمتي دي معانا دوش. طيب إيه بقى اللي بيجي بعديها؟ لو أنا عايزة أتكلم عن اليوم بقول له وبعدها اليوم اللي أنا اتولدت فيه. طب أنا بتكلم بقول عن الشهر نفسه، هقول حرف الجر أون، فبقول هي غوز إني أون جوفي، ويبقى غوز اتولدت في شهر يناير. طيب في غمق هنا، يمكن استخدام التعبير أوم وادو قبل اسم الشهر. ممكن أقول كلمة أوم وادو، فمثلا زو إي ماتيلدا سوني أوم وادو أكتوبر. يبقى أنا لو أنا عايزة، يبقى أنا بستخدم، ممكن أستخدم حاجتين في الشهور، يا إما بستخدم حرف الجر أون، يا إما بستخدم الإكسبرسيون او موا دو. داكوغ ماشي. يبقى انا لو انا هتكلم عن اليوم اللي انا اتولدت فيه بستخدم الارتيكل لو. طب لو اتكلم عن الشهر اللي انا اتولدت فيه بستخدم الحرف كاو بريبوسيسيون اون او الاكسبرسيون او موا دو. طب لو عايزه اتكلم عن السنه، مثلا انا اتولدت 1994، بستخدم حرف الجر برضو او اون، اللي هو مثلا هنا بيقول لك مارتين اي مارتان اي مارتين سوني ان 2000. يبقى مارتان ومارتين اتولدوا سنة 2000، ماشي. يبقى انا برضو يبقى عندي الشهر والسنة بيستخدموا الان، ماشي. بس الشهر بيزيد عليها ان هي برضو ممكن يجي معاها اكسبسيون او موا دو. ايه بقى غمار؟ كلمة ني تتغير حسب الفعل، مفرد مؤنث بنحط لها او، جمع مذكر بنحط لها اس، مؤنث بنحط لها اس. طيب يبقى دلوقتي الني دي ممكن اضيف لها او لو انا بتكلم عن بنت، يعني هنا في غوز قال غوز اني ني كانت ان او ابستخا و او على اكسنت جو، عشان غوز دي بنت ضفت للني دي او تانية. طيب لو كان ولدين بحط للني دي اس. طب لو كانت جمع مؤنث بحط لها او اس. داكور داكور. لو جور دو لا سومين عندنا لو لندي مارتي ميركودي جودي فوندردي سامدي ديمونش، تمام. هنا الشهر، هنا الايام الاسابيع هنا بتبدا بلوندي ليه؟ لان ايام الاسابيع في فرنسا بتبدا بيوم الاثنين لوندي. اه زي ما هو كاتب هنا، اون ايجيبت لا سومين كومونس باغ لو سامدي لو فاندردي سي ويكند. في مصر بيبدا الاسبوع ب لو سامدي السبت، وبينتهي الويكند عنده عند فاندردي. لازم تبقى عارف عشان ممكن يجي سؤال على الحوار ده. يبقى اون ايجيبت بيبدا لا سومين كومونس باغ ايه؟ لو سامدي السبت، والويكند فاندردي. اون فرانس لا، لا سومين كومونس باغ لوندي. الكومونس هنا الاسابيع هنا عندهم بتبدا بيوم الاثنين، ولاس لو سامدي ولو دومونش سي لو ويك اند، عندهم يومين اجازه السامدي والديمونش. يبقى تاني اون جيت الاسبوع عندهم بيبدا بلو سامدي، وينتي فوندردي. فرنسا لا، بتبدا بلو لوندي وبينتي بسامدي وديمونش. لو فوندردي ايكوال ايكوال توس لو فوندردي ايكوال شاك فوندردي. يعني ايه هنا بقى؟ بيقول لك ان انا اول ما احط الارتيكل الديفيني اللي هي لو قبل يوم ايام الاسبوع، اعرف ان دي حاجه بتتكرر على طول. يبقى مثلا انا لما اقول مثلا زي الاكزامبل لو فوندردي اوني او كلوب، يبقى انا بقول لو فوندردي اوني او كلوب بتساوي شاك فوندردي اوني او كلوب. يبقى انا لما احط اداه المعرفه لو قبل اي يوم من ايام الاسبوع، بعرف ان انا بكرر الحدث ده
على طول، يبقى بتساوي الشك فاندغري. يعني كل اسبوع بعمل الحوار ده، يبقى تمام. يبقى لو فاندغري اوني او كلوب يعني بتساوي شاك فاندغري اوني او كلوب. كل جمعة انا بروح كلوب. في بقى غمارك بسيطة، الفرق بين شاك وتو. شاك بيجي بعديها كلمة ماسكولا او فومينا بس بدون ارتكل، خلاص. يبقى دلوقتي شاك بيجي بعدها كلمة مفرد مش فارقة بقى ماسكولا ولا كانت فيمينا، مذكرة او مؤنثة، بس الكلمة دي ما بتجيش بعدها، ما بيجيش معاها اي ارتكل. فمثلا شاك فوندغري اوني او كلوب، اهي شاك فوندغري اوني او كلوب. كل جمعة انا بروح للكلوب. يبقى شاك بيجي بعديها كلمة مفرد مذكر او مؤنث مش فارقة، بس ما لازم ما يجيش معاها اي ارتكل. اما توز بقى، فدي بيجي بعدها كلمة جمع مذكر، بيجي بعدها كلمة ايه جمع مذكر، ولازم تبقى مسبوقة بارتكل. يبقى هنا بيقول لك مثلا توس لي فوندغري اوني او كلوب. يبقى دلوقتي توس بيجي بعدها كلمة كلمة جمع مذكر، ولازم يبقى قبلها ارتكل. يبقى الكلمة اللي هتيجي بعدها لازم يبقى فيها ايه ارتكل، زي ما كاتب هنا توس لي فوندغري اوني او كلوب. Le nombre de 5 ans, lhat 100. 5 ans, 60, 51, 52, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 16, 17, 18, 19. 4, 80, 81, 82, 80 barre de 3. لحد 90، 90، 91، 92، 93، زيها زي 70 لحد 100، تمام. طبعا في هنا بعض الغمارك، ان هو مثلا عندنا حرف العطف اي يذكر مع عدد 61 51، ماشي تمام. عندنا العدد 80 بنحذف منه الاس اذا جه بعديه عدد. يعني احنا لما قلنا 80 قلنا كاتري فا، ففا فيها اس، جه بعدها كاتري فانتيا، جه بعدها حرف اللي هو الا، شيلنا منه ايه الاس. طيب بيقول لك وبس، عندنا غمارك بسيطه، كاتري فا ما بنحطلهاش الاس اذا كان ده رقم صفحه في الكتاب. فمثلا لما اقول اوفغ لو ليفغ باش كاتري فا، يبقى انا لو انا بقول افتح صفحه 80 دي ما بحطلهاش اس، بس انا لما بتكلم عموما بقول 80 بحط لها اس. نيجي بقى للانتركاسيون. كا يعني متى بيسأل عن تاريخ الميلاد، فبقول هنا مثلا بيقول لي جسويني لو ديزويت مي، فبقول كانتو اني مو انفرسير اي لو دوس مارس. كانتو انفرسير ده لو بسأل عن تاريخ الميلاد. لو بس بقى عن الاج العمر، هقول كيلاج، فهو مثلا كيلاج تو يا، مثلا كيلاج فو افي. طب لو بسأل عن اليوم نفسه، اليوم نفسه النهارده ده يوم ايه ده، فهقول كيل جور نو صوم، احنا في يوم ايه، فيقول نو صوم صام دي. طب لو بسأل في اي تاريخ، لو بسأل عن وقت محدد بالتاريخ، فاكل اكل دات، اكل دات تو اني شتويني لو مثلا 30 اكتوبر. لو بسأل عن الوقت بالظبط محدد اللي انت اتولدت فيه، اليوم المحدد بالظبط، خلاص. فاقول في اي تاريخ مثلا اكل دات، ماشي ماشي. هنا مثلا بسال عن شهور السنه، فبقول اون كيل موا تو اني، في اي شهر انت اتولدت، هيقول جو سويني اون جويي. لا هو هنا مش شهور السنه، هو بس انا بسال عن الشهر. اون كيل موا، اون كيل موا هنا يعني بيسال عن اي شهر، فاقول اون كيل موا تو اني، انت اتولدت في اي شهر، فيقول لي انا اتولدت في شهر جويي 7. لا ليزون، عندك هنا لا ليزون بيقول لك حرف الاس اذا كان، يعني لو انا عندي مثلا ارتيكل بتنتهي بالاس وجه بعديها اي حرف متحرك بيطلع صوت ز، فبقول ليزامي، ليزيكول، لأغد، ليزورتناتور، ليزيليف. يبقى الاس لو جه بعد اي حرف متحرك بتطلع صوت ز.
كومينيكي. هنا كومينيكي مثلا بنقول توي كلاش وبلجي سيزون كلي لا دات اجوكتوي النهارده يوم ايه فعلو نصوم لو 5 نوفمبر سي كان تو انفرسير امتى الانفرسير بتاعك لا سي لو 9 ديسمبر السيتواسيون بقى سيتواسيون بيقول لك ايه تو دوموند ان كاميرات سون اج تو دي انت بس هتصاحبك عن الاج بتاعك هتقول له كلاج تو كلاج تو يا تو هي كلاج تو نمي تو دوموند تو اج تو دي هو بقى بيسألك هتقول جي سيزون سيزون موا جي سيزون تو دوموند ان كوبان لو جور دو سون انفرسير فهتقول له كلي تو انفرسير كان كان تو انفرسير سي كان تو انفرسير كان تو فير تو انفرسير Tu te informes sur l'anniversaire de ton copain, elle dit. Mon anniversaire, c'est le 3 mars. Et je fête mon anniversaire le 3 mars. Le 3 mars, c'est la date de mon anniversaire. Tu demandes à ton ami sa date de naissance. Tu dis, quand tu nais, quelle est ta date de naissance? Ta date de naissance, c'est quand? Tu demandes à un copain sa date de naissance, elle dit, je suis née le 14 juin 2001, je suis née en juin 2001, le 14, ma date de naissance, le 14 juin 2001. C'est l'anniversaire de ton copain, tu dis, bon anniversaire, je te souhaite un bon anniversaire. Tu demandes à ton frère les nombres de mois de l'année. Elle dit 12 mois. Il y a 12 mois dans une année. L'année a 12 mois. Bredouille. Il y a un email. Salut, tu es quel âge? Et ce quand ton anniversaire? Faites gaffe à l'air, j'ai 15 ans, mon anniversaire. Celui 16 novembre. Parler de la fête de Alex en quatre phrases selon cette fiche. Maintenant, action, anniversaire, date, 9 janvier, lieu de fête, maison, description, soupe. Sur la fête de l'anniversaire de Alex, elle est née le 9 janvier, la fête est à la maison. À مثلا 19h طبعا الوقت اللي انت بتختاره براحتك لا فيت اي سوبر داكور ده كده احنا خلصنا لسون 2